والسلام عليكم، كي دايرين بخير؟ هاني كلشي مزيان. دائما في اطار التحضير لامتحان نهاية التكوين لشهر سبتمبر 2020 في شعبة كهرباء الصيانة الصناعية. كما شفنا في الفيديو الاول تمرين رقم 1 بالنسبة للترانسفورماتور مونوفازي. دابا غنشوفو التمرين رقم 2 في الترانسفورماتور مونوفازي. كما قلت في الفيديو الاول، يعني باش نحاول نخرج التمارين خاصني نتعلم نجبد. كيبان ليا مثلا هاد التمرين راه كبير، يعني خاصني نعرف كيفاش نجبد المعطيات اللي خاصني نخدم بهم. فوالا. اولا ان ايسي افيد دان ترانسفورماتور ادوني، يعني درنا واحد ايسي افيد دان ترانسفورماتور ادوني. كما قلنا ترانسفورماتور ليسي ديالو افيد كنراكورديوه مع حتى اي شارج، يعني با تشارج. يعني هاد المعطي عطاونا ادوني اي ان فيد 19 ملي امبير، بي ان فيد اللي هي بويسونس ابسوربي ملي يكون عندنا ترانسفورماتور افيد هي كتساوي عندنا 1.5 واط. اي دو فيد هو لا طونسيون او بورن ديال سكوندير افيد 17 فولت، و لا طونسيون بريمير اي ان اللي هو 230 فولت. هادو هما المعطيات اللي خدناهم من ايسي افيد. تري بيان. A. Calculer le rapport de transformation M du transformateur. يعني قلنا لا بغينا نكالكيلو لو رابور. فوالا. M égale I2. ديما كنقلنا نكالكيلو لو رابور دو ترانسفورماسيون بلي طونسيون ا فيد، يعني I2 ا فيد sur I1 à vide. Très bien. I2 égale 17 volts sur I1 230 égale 0,073. تري بيان. كما كنلاحظوا هاد لو رابور دي ترانسفورماسيون صغر من واحد، اذا هاد الترانسفورماتور ابيسور. كما كنلاحظوا حتى هنا بان لا طونسيون بريمير 230 لا طونسيون سكوندير 17، يعني كيهبط ليا ينقص ليا لا طونسيون. كنقولوا بان هاد لا ترانسفورماتور ابيسور. قال لي بي، يعني هادي ا بالنسبه لا كيسيون بي. Que représente la puissance mesurée dans cette ici؟ يعني ملي كيدوي على ici à vide، يعني لا بويسونس اللي كنميزيروها في هاد ليسي هي بيرت فير. يعني كما كشنا حل ici واحد اخر، نقدروا التمرين الموالي نقدروا نشوفوا فيه ici en coup circuit، يعني كنديروه بور ميزيري بيرت جول ولا بيرت دو كويفر. تري بيان. قال لي اش كتمثل لي هاد لا بويسونس ميزيري دون سيت ايسي، يعني هي بيرت فير. قلنا اللي كتبقى كونستونت هاد لا بويسونس سوا ا فيد سوا اون شارج. تري بيان. دوزيام، en régime nominal du transformateur on a relevé I1 égale 230 volts، يعني la tension primaire. I2 nominal 15 فولت، يعني لاحظ ما هنا في البريمير في الافيد كان عندي لا طونسيون سكوندير 17، ملي عطينا لا شارج يعني في ريجيم نومينال عندي 15 فولت، يعني هنا كاين عندي شيت دو طونسيون ايكالا 2 فولت. تري بيان. I2 nominal égale 3 امبير. فوالا. P2 nominal هي لا بويسونس ديال لا شارج ايكال 40,5 واtt، و Sn égale 45 VA، et la puissance nominale, la puissance apparente de transformateur. Très bien. A. Calculer l'intensité nominale et un nominal au primaire. يعني هنا بالنسبة هنا la première question، هنا عندي deuxième question دي A.
اش قال لي كالكيلي؟ قال لي كالكيلي l'intensité nominale et un nominal. Très bien. Elle dit Sn égale I1 nominal fois I1 nominal. Très bien. Donc, I1 nominal égale S nominal, lié à la puissance apparente, sur la tension nominale. Sur la tension nominale. I1 nominal. Très bien. Sn égale 45 VA, où I1 nominal égale 230 volts. On a la valeur 0,195 ampères. Très bien. كتلاحظ معايا هنا القيمة ديال الكورون نومينال ديال بريمير اون شارج مع الكورون نومينال ديال بريمير مع افيد يعني عادية، يعني ملي كنزيد لا شارج لو كورون اوغمونت. تري بيان. بارتي ولا كيسيون نيميرو B. Très bien. En déduire les pertes par effet Joule en régime nominal pour ce transformateur en a miséré les résistances des enroulements. يعني R1 égale هذه la résistance ديال l'enroulement primaire. R1 égale 53 ohms au primaire et R2 égale 0,2 ohms au secondaire. يعني هنا المقاومة ديال l'enroulement primaire كتساوي 53 ohms والمقاومة ديال l'enroulement secondaire كتساوي 0,2 ohms. واش قال لي؟ قال لي اون ديدوير لي بيرت بار ايفي جول، يعني ديال الترانسفورماتور اش كتساوي؟ كتساوي بير جول ديال بريمير زائد بير جول ديال لانديكتور، عفوا ديال سكوندير. دونك بير جول يعني غنسميها بير جول توتال، يعني توتال كتساوي بير جول ديال بريمير زائد بلس بير جول au niveau secondaire. Au niveau secondaire. كما سبق لينا شفنا باش نحسبوا بير جول ديما كيساوي المقاومة فوا لو كورون اللي كيسيركيلي في هذيك المقاومة او كاري. تري بيان. هنا ايكال لا ريزيستونس R1 fois I1 au carré plus la résistance R2 fois I2 carré. Très bien. هنا نعوض la résistance R1 égale 53 fois I1 اللي ديجا كالكينيه صفر 195 كاري ليسباس ما يبغيش ليا
plus per joule au niveau secondaire 0,2 fois le courant hydro nominal اللي هي 3 كاري اللي هي 9 3 كاري égal per joule total يعني per joule total ديال transformateur égal 2,015 plus 1,8 égale 3,815 15 واط. إذا بير جول توتال تساوي 3,815 واط. تخي بيان. بالنسبة لا كيسيون سي هي à l'aide des résultats précédents يعني هاد المعطيات اللي شلنا calculer le rendement du transformateur en régime nominal. قلنا le rendement du transformateur كيساوي P2 sur P1 égale P2 يعني P1 نقدروا نعوضوها ب P2 زائد سيغما ديال لي بيرت هي بيرت فير زائد بيرت جول. نعوضو P2 ديجا عطينا في المعطيات اللي هي 40,5 P2 40,5 بليس بيرت فير هي بي افيد هي ديك لا بويسونس اللي ميزيرينها في لي سي افيد هي شحالنا 1,5 بير جول اللي ديجا كالكيليناها اللي هي 3,815 إيكال حسبنا هادي عطينا 0,8. نتمنى من هذا الفيديو يعجبكم، حاولوا تعاودوه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.